إصادة. اسمع حجي، بالله عليك، بالله عليك، يلا بالله عليك. اسمعني يا ابو زينه، يا ابو زينه، انت تعال، انت يا ابو رسول، اي واحد بالله عليكم. بتوجه عليكم، اقسم لك بالله مسيح. هذا ابو عبيده، من يسمعني؟ ابو رعد تسمعني يا ابو رعد؟ اسمعك اسمعك. ابو حسن مودي مفرزه طبيه، وهاي ماكو موجود يمها، ماكو احد يمها. عزام، ابو عزام، اسمعك ابو عسكر. يمك خلي يشتغلون على البعيد، خلي يشتغلون على البعيد. ماشي حجي ماشي. ابو عسكر اللي عندك دزه وين اخو حجي، ولملمني ربعك ورتب لي حالك حجي. عزام خل اشوفك لو دز ابو عيناء، لا ابو رعد ولا غيره. لا ابو رعد تسمعني يا ابو رعد؟ ابو عبيده اخونا عنده راح يدزهم، وروحي علي حجي وصلي يمه وناديني من يمه. وينك حجي ابو رعد؟ نادي ابو عسكر حجي، شلون موقفك؟ يا ابو عسكر يمي، يمي ابو عسكر يمي. حجي وعيد صفوفك حجي ابو رعد. جزء ابو بكر حلبوسي، جزء ويا النوب ليه حمزه. صادق صادق. اسمعك اسمعك. ترى قام يصلون، قام يصلون. علي مفارز يم الاخوة. منو هذا النادي قبل شوية؟ منو؟ يمك مفارز، دزي مفارز هنا، دزي. اذا يمك اعداد دزي. طبوهم منا يا حجي. يا حجي الاعداد كلهم طبوهم منا، وجاك ابو هاجر وجاب لك اعداد يا حجي. عندي بغير مكان، بغير مكان، مو هناك. الدنيا كلها يردون. بس ادفع لي مفرزه ويا ذول الاخوة بالقدام. ابو هاجر وين انت؟ ابو عزام وين الضرب هنا؟ صحيح صحيح دفعتهم. ابو هاجر دفعته جوا، بس يراد الاعداد هنا.